السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي الكرام متتبعين وزوار قناة تعليم الكهرباء من الصفر. في حلقتنا اليوم إن شاء الله سوف أحاول رد على الأخ محمد صالح على ما أظن. جسبرك ما غلطتش على اسمه. قال لي عندي لا ماشين سامسونج، دير له الكود اس يو دي ولا 5 يو دي كما راكم تشوفوا في هذه الشاشه. هذا الخطا حوست على هذا الخطا. ميم جي كونتاكتي ليكيب تاع سامسونج، ستادير واحد يخدم في السيرفيس ابري فونت. قال لي ستادير هذا البروبليم، ستادير اس يو دي اللي دير لك هذا الكود ديرور، معناتها عندك الرغوه تاع الصابون هذيك، ستادير تجي تطلع بزاف داخل لا ماشين تاعك. دونك الحل تاعو باش تكمل لي زوبيراسيون واحد اخرين، باسكو تحبس لك لا ماشين كي دير لك هذا الكود. دونك تستنى حتى تهبط هذيك الرغوه تاع الصابون، ومن بعد تكمل لي زوبيراسيون واحد اخرين. والحل لازم تنقص، ستادير الحل باش ما تزيدش تولي لك باش ما يزيدش يولي لك هذا الكود. ستادير لازم تقلل في لا كونتيتي تاع الصابون. ستادير مثلا كنت ندير كيس ولا ستادير سا ديبون بكاش حاجه باش ستادير تقيس هذا الصابون. مثلا كنت ندير 200 غرام، ندير باغ اكزومبل 150 غرام برك، باسكو درنا الصابون بزاف ومن بعد درتنا هاد الرغوه كتطلع عنده الكابتور. ستادير بلي كاين لا سورشارج داخل هذاك الحوض وين تغسل هاد لا ماشين لافي سامسونج. دونك الحل كما قلت لك لازم تقلل في لا كونتيتي تاع الصابون، ولا تعاود كامل البرودوي تاع الصابون. مثلا كنت نستخدم هاد لا مارك، نعاود لا ماركه واحده اخرى، بالك هاد الصابون فور ولا ما على باليش. دونك دير لك الرغوه بزاف. اذا ريغليت البروبليم بهذه الطريقه ريغليت، اذا ما ريغليتش دونك يساي دو نيتوايي لو باك وين وين تغسل الملابس، تدير هذاك الحوض وين تغسل الملابس يساي تنيتواييه. يساي تلونسي لو نيتواياج افيد تاع لا ماشين، ستادير ما ديرش القش الداخل وما ديرش الصابون، يساي ديريكتومون تلونسي لا ماشين افيد، ستادير بالماء برك وحدهم باش تنيتوايي. دونك وزيد دير الفيدونج مانويل، ستادير وين وريتها لكم في الدرس اللي فات باش دير الفيدونج افيد. واذا كمل ستادير ما ريغليتش البروبليم بهادو، ايساي دو نيتوايي اوسي لو فلتر د لا فيدونج وين كاين هذاك التيوب الصغير تحت لا ماشين في الكوتي دروات. الى هذا لقد وصلت الى نهايه هذه الحلقه، اتمنى انني وفقت في الشرح. ونقول لهذا الاخ ثاني جوسبرك تريغلي البروبليم تاعك، وكتبنا اذا ريغليت المشكل تاعك كتبنا باش يستافدوا كامل الناس في هذا المشكل. بار اكزومبل اذا كاش واحد اخر عنده هذا المشكل، اذا ريغليت البروبليم تاعك اون برانسيب تريغلي البروبليم تاعك بهذا كاع اللي قلت لهم لك، باسكو هذا لا بيرسون اللي قال لي هاد ستادير سي كيكان دو كومبيتون، ستادير يخدم لي ماشين لافي كلش. دونك فوالا، الى هذا لقد وصلنا الى نهايه هذه الحلقه. اتمنى انني وفقت في الشرح. الى الحلقه المقبله ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى الحلقه القادمه ان شاء الله.